السلام عليكم. فين وقفنا في اخر فيديو؟ في الفيديو اللي قبل من هذا في الاكزامبل. اذا قلنا عندنا واحد الجاميتوفيت ا2 من بعد كاين جاميتوسيست مع جاميتوسيت فيميل. من بعد الميوس كيوقع لهم لا فيكونداسيون باش يعطيونا واحد زيغوت ب2. هنا في هذا الاكزامبل عندنا دو جينيراسيون. جينيراسيون الاولى ها هي اللي فيها لي غاميت ان سول ان، وعندنا جينيراسيون الثانيه جاميتوفيت. هاد لا جينيراسيون هادي ابلويد وهاد لا جينيراسيون هادي ديبلويد، يعني هنا عندنا دو جينيراسيون. نشوفو واحد السيكل مونوجينيتيك. قلنا هي جينيراسيون وحده، هي جاميتوفيت. هنا عندنا جينيراسيون وحده، ها هي الجاميتوفيت. من بعد الميوس كيعطينا هما لي غاميت كتوقع لهم فيكونداسيون باش يعطيونا واحد زيغوت. جينيراسيون وحده ان يعني ابلويد. Dans l'exemple choisi, le thalle produit les organes reproducteurs et le gamétophyte à deuxième chromosome, fournissant après méiose les gamètes mâles et femelles qui, après fécondation, donneront un zygote qui sera à l'origine d'un nouvel individu. ملي كيوقع لهداك الجاميتوفيت à deuxième chromosome الميوز كيعطينا الجاميت مال والجاميت فيميل اللي من بعد لا فيكونداسيون كيعطيونا واحد الزيغوت اللي هو l'origine d'un nouvel individu. Dans ce cas, le cycle est monogénétique et n'existe qu'un seul type de thalle ou une seule génération diploïde et se déroule en diplophase. monogénétique ملي كيكون عندنا جينيراسيون وحده، وديبلويد وملي كيكون عندنا ديبلوفاز. دابا غادي نشوفو ليكزامبل واحد اخر ديال cycle de développement du vulva. هنايا عندنا gamétophyte mâle والجاميتوسيست، وهاد لي غاميت ابري فيكونداسيون عطاونا واحد زيغوت بدوزين اللي عطانا سبوروفيت حتى هو دوزين. Dans ce cas, il y a l'alternance de deux générations. كاين عندنا deux générations. L'une sexuée وحده اللي هي جنسية représentée par le gamétophyte ها هي. L'autre asexuée se représente par le sporocyte ها هي à deuxième chromosome issu un zygote qui fournit des spores. هما هاد السبوروسيت عطاتنا واحد الزيغوت اللي كيعطينا سبور. يعني في هاد الحالة عندنا دو تيب دو gamétophyte. L'un mâle produit les gamètes mâles et l'autre femelle produit les gamètes femelles. Donc l'espèce est dioïque. عندنا شنو كيف ما قلت لكم في الفيديو اللي قبل، عندنا واحد لورغان كيعطينا لي غاميت مال، عندنا واحد لورغان واحد اخر كيعطينا لي غاميت فيميل. يعني هاد لاسبيس بعدا ديوبيك، كل عضو وعنده لي غاميت ديالو، ماشي فحال الا كان مونويك قلنا هو اللي كيكون بيسكسي. ديوبيك كل اورغان حامل لهداك الامشاج اما الذكريه او الانثويه، ما كيشركهمش بجوج. Après fécondation, le zygote fournit une deuxième génération de thalle. من بعد ما وقعت لا فيكونداسيون عطاونا واحد دوزيام جينيراسيون اللي هي هادي، واحد سبوروفيت بدوزين وهو اللي عطانا سبور. اذا شنو عرفنا؟ هاد السيكل هذا دي جينيتيك. علاش؟ حيتاش فيه دو جينيراسيون و ابلو ديبلوفازيك، حيتاش فيه ديبلوفاز و لابلوفاز. هاهي لابلوفاز وهي ديبلوفاز. ابلوفاز ان كروموزوم، ديبلوفاز دوزين كروموزوم. و ايزومورف. علاش ايزومورف؟ حيتاش فحال واخدين نص 50% 50%. الا بغينا نرسمو ليهم السيكل ديالهم زعما فاش يكون في ليكزام عندنا باش نرسمو لهم السيكل ديالهم، غاديش نرسمو بحال هكا، نرسمو بحال هكا على هاد الشكل. كيكون نص
جاميتوفيت ونص سبوروفيت، حيت قلنا واخدين 50%. صافي. هذا السيكل اش كنقولوا ليه سيكل دي جينيتيك ايزومورف ابلو ديبلوفازيك. دي جينيتيك قلنا فيه دو جينيراسيون، ايزومورف في النص بالنص، ابلو ديبلوفازيك حيتاش فيه لابلويد وفيه ديبلويد. المهم كنتمنى تكونوا فهمتوهم دابا، والله يسهل عليكم كاملين ان شاء الله بالنجاح، تفاليديو بشي نقطه مزيانه. خليت لكم الراحه، هذا هو اخر فيديو في لي طالو فيت. كنتمنى نكون فدتكم ونكون عند حسن الظن ديالكم. الله يعاون.